الأسبوع الماضي كان بداية مرحلة جديدة ومعركة مع الخشب المحروق اللي رح نغطي فيه جدران بيتنا الخارجية. استوحينا هالتقنية من الأسلوب الياباني القديم بالبناء ومزجناها مع النمط الشمال الأوروبي اللي كان مستخدم في المناطق القاسية المناخ لنصنع منه لوحة فنية طبيعية نغطي فيها بيتنا في الجبال. ولشخصين ما عندهم خبرة في مجال البناء أكيد واجهتنا ورح تواجهنا تحديات، بس اللي عم نعمله ما إله طريق مختصر، ورغم الحر والشحبار اللي على وجوهنا مكملين لآخر خشبة بالبيت. هلا والله يا جماعة، ركبنا الأسبوع الماضي هذا الحكي، أموره ممتازة. في عنا بعض الأماكن بدها شوية تعديلات. إشي كويس مبسوط إني عملته، إني استعملت براغي ما استعملت المسامير. في أماكن ممكن بدها شوية عيار. إحنا اللي عم بيصير عنا الخشب هذا لأنه رف سون، ما بيكون على الليبرة مقصوص على اليمين والشمال، فبيكون فيه مناطق فيها كيرفات، ممكن يكون من فوق شوي أعرض من تحت. فبالتالي هاي القطعة ركبت مثلا من تحت هون جاي أرفع من المنطقة اللي فوق، مع إنها على الميزان مسطرة، فلازم ترجع تنفك تتعدل قبل ما نركب لها الباتن. ومتحمسين نشوف كيف شكله رح يطلع مع الباتن. عشان اتفادى مشكلة القياس بركب البورد على الحيط محل ما بده يركب، بتأكد انه مستقيم اموره جيدة، باخذ قياس قديش لازم افرغ منه للشباك، بقصه بحرقه وبعدين برجع بركبه. هيك الشغل صح. للشبابيك وتشطيبهم هو اشي مهم جدا ومن الاشياء الحساسة، لانه هو الاماكن الضعيفة اللي ممكن تخلي المي تفوت. فبدي الاقي طريقة استخدم فيها الزي فلاشنج برضه، اركبه هون اللي ما نخلي المي، ما نسمح للمي تفوت لجوا، وبنفس الوقت يضل شكله مقبول. بس نبلش نركب الباتنز ونشطب حوالين الشبابيك، ببين معانا ردة فعل ام يونان، دموع فرح ولا دموع حزن. نأمل انه يكون دموع فرح برضه. عم بفكر هاي كيف بدي استعملها عشان الفلاشنج تبع الشباك، بس هاي مش ناجحة، لانه هون مفروض يجي قطعة خشب تكون طالعة لبرا، وتحتها قطعة خشب اللي هي عاملة البرواز. فكرة انه ادخل هاي بالفتحة اللي تحت الشباك ممتازة جدا، بس اذا عملنا هيك
كيف يعني تشطيب بحاول شبابيك؟ أطلع بأفضل طريقة تكون شكلها حلو، تكون كويسة للحماية من المي، وبدي أحاول تكون سهلة على الشغل، مع إنه الأشياء الحلوة دائما بتكون أصعب على الشغل. طريقة ممتازة من ناحية عزل عن المي، من ناحية شكل كمان كتير حلوة بتطلع، بس شغلها كتير. بدي أطبق شباك وبناء عليه بناخد قرار. موضوع طلع معقد أكثر ما أنا كنت متخيل. هاي المنطقة مقصوصة بميلان، فبالتالي هاي المنطقة اللي بدها تركب على حفة البورد برضو مقصوصة بميلان. ليش؟ عشان لما هاي تركب مايلة هاي كمان تكون مايلة وراكبة فلاش مع الحيط. رجعت لغيت فكرة الميلان لأنها راح تكون متعبة وبتغلب كثير وبدها تاخذ وقت. بقصقص دغري، بعمل النوتش وبركب بالشباك. كيف شحبار اليوم؟ جنن. اليوم يعني عامل يعني طبقتين، فهمت كيف؟ طبقت، عامل كونتور حتى على منخارك هيك كونتور انه بس بالنص. هذا مستوى جديد من الشحبار. 100%. المرة الجاي شحبر. نرتقي، كل ما نشتغل أكثر بهذا بنرتقي. والله شغل التشطيب أصعب من شغل التركيب. مش أصعب، بس لأنه فيه شوية تفاصيل وأشياء يعني إحنا لسه مش عارفين، عم بكتشف وبدي أجرب هلأ أشوف الطريقة اللي أنا عم بسويها كيف راح تطلع. بجوز تطلع ممتازة، بجوز لا بنعدل عليها. يعني من الصبح عم بجرب شغلات وبعدل، بجرب وبعدل لحد ما نوصل لأفضل نتيجة، بنكون حفظنا كيف الشغل. نكمل. يعطيك ألف عافية. بدك تلحق علي حرق. بلحق عليك. full option.
هلا هيك كل شباك رح نعمل له. اكيد. احنا ليه كترنا الشبابيك؟ هندسة. شغل مرتب وحلو. طلعي لي هلا من بعيد كيف، او احكي لك شيء ما تطلعي بس نركب الباترنز بتفهمي هذا ليش نحط. تمام. انا ما عندي مشكله باللي فوق واللي تحت، انا بس مش حابه اللي على اليمين وعلى الشمال بس هدول. بس اذا إلهم اهميه اكيد نمشي مع الاشي المهم. يعطيك الف عافيه. هلا والله. شو رايك هيك نحط هاي القطعه اللي فوق بالعرض؟ بدي واخيرا يعني. واخيرا وهاي اول بتن يا مدام. اهلا وسهلا. اعطني الميزان وغني. تمام. حبيب الشعب تشارلي شابلن. طلع. الشغل اللي عم يشتغله ابو ينان تشطيبات يعني عالتكة. لين شغل البورد أند باتن طويل وفيه تفاصيل كتيرة بس بنفس الوقت ممتع. أخذنا وقت شوي امبارح لحد ما ندليت على أفضل طريقة أعمل فيها البراويز حوالين الشبابيك وتحديدا الفلاشينج، في حال نزلت مي تحت ما تعلق وتلاقي طريقها برا بدل ما تفوت ورا الخشب.
وكتير اجى تعليقات على موضوع الشجر، انه لازم نخفف شجر تخوفا من الحرائق، او لازم نبعد المساحة، نكبر المساحة. ان شاء الله ما بيصير هيك اشي، بس الشجر اساسي بانه نحافظ على البيت يكون انرجي افيشنت. بالصيف الشمس كتير مفلترة بتوصله، بالشتاء راح تكون ضربيته من الصبح لحد ما تغيب من الجهة الجنوبية. يعني هذا اول اشي فكرنا فيه لما اجينا نعمل البليسمنت او نحط البيت وكيف موقعه وكيف اتجاهه. يعني عم بيجي كتير اسئلة ما عم بصح لنا نجاوب عليها، ما عم نجاوب عليها خلال الفيديو لانه ما بدناش نطول فيديو اكتر، مع انه كتير ناس عم بطالبوا انه خلوا الفيديو اطول يكون. بالمقابل في ناس برضو عم بطلبوا انه ليش ما تختصروا الفيديو تعملوه اشي اصغر او اقصر. فلذلك عم نفكر نسوي اسئلة واجوبة، بس بدنا نعمله بفيديو منفصل ننزله نص الاسبوع ممكن. فمنحط لكم بوست على الكوميونتي، فوتوا اكتبوا لنا اسئلتكم، رح نختار اكبر كمية ممكنة، واللي عليه اكتر اشي لايكات اكيد ان شاء الله رح نركز عليه. واليوم بدي ابلش الشغل بطريقة جديدة، بدال ما نبلش نقص ونركب بدنا نفوت جوا قص، نجهزه كلياته على القياسات، بعدين نحرقه وبعدين نركبه. كمية غبرة نجارة كبيرة، ما بعرف إذا في إشي، إذا في لها فايدة ممكن نستعملها بإشي. تحمير. فتت أريح شوي بعز الظهر عبين ما يخف الشوب، نمت نومة مرتبة. والله صحيت من التعب، من لما اجا بل ما في عندي ولا يوم نمت فيه زي العالم، لأنه طول الليل بصحى بده يلعب وبصير يتحرك وبده يطلع ويفوت. بس كانت مهمة جدا هاي النومة. هيا بنا نفنش هاي الواجهة.
شباك المطبخ، آخر شباك المطبخ في منطقة فاضية لازم نحط فيها لوح، بس ما بنقدر نحط اللوح قبل ما يوصلوا آخر السوفتس والأشياء الإكسسوارات اللي طالبينها للسقف. رح ننتقل للجزء الثاني من الواجهة، الجهة البعيدة. وهاي فكنا. وهاي قصيناها. هاي قصيناها. واحد تحت الشباك. هذاك بده تنزيل شحطة. هذا بده رفع شحطة. السنة الماضية ما سمحت لهاي الأعشاب تكبر، كنت أقصها أول بأول. هاي السنة قلت بدي أتركها، بلكي صار في بذور تكاثرت اللي تعبي أكتر، بوقت ما راح أرجع أقصه كله. بدي أرجع أمسحه وأخليه بارتفاع سنتي 2 سنتي. ممكن أترك الورود، أي إشي ورد أتركه. والجابانيز بيتلز قضوا على أغلب المزروعات، يعني الشجر المثمر تقريبا مش ضايل عليه ورق. الملوخية هون كانت ممتازة، بس هيها عم بلشوا يقضوا عليها. بدي أعرف أزرع. طيب تعال تعال تعال. جود بوي. اقعد. ست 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 بوي. تعال تعال تعال. هندسة، أجواء رومانسية، حرق ومطر وريحة دخنة وشحابير. هاي القطعة هشيت فيها، هي المفروض هاي اللي جاي على حفة الشباك تكون مشبوكة بالبورد اللي تحت والبورد اللي فوق، وبعدين بدي يجي فوقها ايش؟ الباتن، بس الباتن راح تغطيها كاملة. هيك الشباك اطاره صار جاهز.
هاي قصيتها هاي المرة من تحت زاوية. بلكي تطلع ارتب قصدك؟ طبعا ارتب. شو رايك نعيد اللي ركبناه؟ ابدا. انا معتمده نظام ايش اسمه يا فادي؟ ايش اسمه؟ شو اسمه؟ ببلش بحرف الدبليو. وابي سابي. ايوه على التسهيل، يعني كيف ما تيجي. لا وابي سابي مش معناته على التسهيل. ولا هيك شو معنى الوابي سابي؟ طبعا لا، هي فلسفه يابانيه حولها فادي على التسهيل. انا كنت حاب اكبر هدول، اعملهم اكبر شوي، البراويز تبعون الشبابيك، بس المدام مش حابه. نقطة قال. وانتهى الموضوع. خلص خلصت الحكاية. خلصت الحكاية طبعا. طبعا هاي التفريغة راح تكون باردة وجه. شكلها 100%. هندسة 95%. جيدة. الواحد هيك طبيعة البني آدم دائما بحس إنه في إشي أحسن ممكن يوصل له، عارفة؟ بس مبدئيا بدي أفشق عنها عشان ننجز. اوكي. أنت شو شايفتيها، هندسة ولا مش هندسة؟ ذهب. على اللي بعده معنا. نيكست. Slowly and gently killing the cockroach. شو عامل هون؟ أنت عامل ناشونال جيوغرافيك عندك. No, this is an ant nest. Ant nest. But I literally, wait, where's the queen ant? Let me try and كمان find it. جايب الكوين أنت ملكة But I'll النمل. tell you what I did. I grabbed the queen ant. وهدول اللارفي من وين جايبهم؟ These are the ants larvae. لا بابا. Yes, they are. No. But I saw them holding them. بدهم ياكلوهم. No, they're not eating them. They eat them بابا. But but the queen ant let you. بابا هاي اللارفي أكبر من الأنت نفسها. It's white, but because they're not. Now let me just say, the queen ant. How does it make the nest? It lays eggs, and those workers that are holding them, they are taking care of the eggs. They take care of them, and they keep them safe till they hatch and turn they turn to the growth spurt. كله سهل هلا الا عند الشباك، لانه الترم تبعه راح يكون فايت شوي بالباتنز، فنشوف كيف بدنا نسويهم. على الاغلب راح اقصهم واكمل فوقهم، او بدي اعمل لهم تفريغه زي ما عملت عند شباك المطبخ. بس عم بتعلم اشياء جديده كل يوم، عم بلاقي حالي متعلم شغل جديده وعم بطبقها، عم تطلع احسن. عشان هيك هاي الواجهه بنسميها واجهه التدريب. خلص هلا دور يونان، روح عند يونان. You're gonna work. وسخناه بالشحبار. Actually, I think how about we make the bed in the dog house? نعمل دوغ هاوس هلا؟ شو رايك نعمل اور هاوس اول بعدين نعمل دوغ هاوس؟
يعني لازم يكون عندنا هلا باتن بنفس الوقت هي إطار طار وباتن مع بعض وفيها تفريغة. ما بعرف إذا في لها طريقة تانية للشغل، بس هيك طلعت معي، لأنه هون الإطار تبع الشباك رح يجي تقريبا لامس الحفة هاي، والباتن بصفي يعني ما إلهاش معنى إذا بدناش نحطها. شو بحكي قاعد أنا هيك لازم نعرف قديش هذيك طالعة على اليمين. هندسة يا مدام. لا بل بلشوا يتعودوا على بعض، بل ومفن، وبل بلش يتعود على الأرض، صار ينزل تحت لعند البوند، يروح بين الشجر ويلف، بلش يكبر عنده الحس تبع الحراسة، أتوقع هيك، لأنه صار يضل يلفلف ويشمشم. إن شاء الله ما يصير يطلع يسرح، لأنه هذا أصعب جزء راح يكون صعب نسيطر عليه، وأنا ما بدي أجيب كلب عشان أربطه أو عشان أحشره بمكان، لازم يضل فالت. بالليل طبعا عم بفوت عنا وعم بطلع وبفوت عنا وبطلع، بده يلعب، وجه الصبح بيصحى بده يلعب، بصير ينادي ويعوي، بس إشي لطيف كتير. عم بتعلم بسرعة، مع انه هذا النوع من الكلاب تدريبه مش سهل، يعني مش من النوع اللي خرج انه الواحد يجيبه يدربه يعمل تريكس وهيك شيء. اندبندنت، بحب يعيش، خلص يكون في عنده مسؤولية ويمشي وراها، وهو مسؤوليته راح تكون لحاله، راح يفهم انه مسؤوليته انه يحمي هاي المنطقة. شافني اكتر من مرة بس اشوف الدجاج فايت جوا على البيت، عم بمشي وراهم بكشهم بطلعهم، صار لحاله يسوي نفس الاشي. 22 ونص 3 حبات مع كسحة، 22 وربع حبتين مع كسحة. هذا هو اللي بعده. هذول 69 وربع. ممتاز. ضايل بس شباك واحد فيه قصة معقدة، هلا بنخلصها وبنمشي بعدين بالباتنز الباقيين.
هذا الشباك اكتمل، قطعة من اليمين، يا سلام. قطعة من الشمال، 3 تحت، والشباك الثاني كمان اكتمل، كان في قطعة مميزة على الشمال. هاي هون وحدة وهي بعرفش الثانية. إذا في طريقة الواحد يعملها أحسن من هيك. ضللنا شو هلا فوق الباب. شوف. ايش اشوف؟ لا بتعرفي إنه إحنا عاملين غلط؟ هل تعلم؟ لا اريد ان اعلم. صحيح، لانه هاي القطعة الوحيدة اللي طالعة قد فيهم. هاي عاد درست هدرازي براغي. وفك يا فادي. تعرف شو تذكرت؟ شو؟ اتوقع كنا عم نجهز الغرفة تبعت السولر، محل ما بدنا نحط الجهاز. أول مرة كنت بشغل السيركلر سو، كانت تخلص بطاريته بسرعة وبطلع دخنة، وأنا بقول إيش هذا مش نافع، كنت حاطط هاي قالب البليد الصينية تبعته كانت راكبة بالعكس وأنا مش عارف. بعد ما علقوا إنه أنت قالب الصينية مشكلها خربانة. هيك صار هندسة. هيك صار بورد اند باتن. خلينا نركب 1 2 3 4 مشان الواحد يحس حاله هيك عم بنجز، بعدين بنروح لأبو القياسات والقص. داش 3 ساعات. يلا تجربة. وهاي آخر قطعة بالواجهة يا مدام. إلا هذيك. هندسة؟ بس خلص قال هندسة. ثري باتنز، واحد كامل بدين مقصوصين وبورد. يلا بدنا نحتفل. أنا والله بدها احتفال، بدها فريحة واحتفال. أسبوعين شاقين. لسه استنى ضلتها. لسه في وحدة وأنت استعجلتي على الاحتفالات. هاي 3 ساعات، هاي مش مشكلة.